السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. في هذه الحلقة سنتحدث عن أسباب حصوات الكلى. وطبعا حصوات الكلى هو مرض شائع جدا وناتج عن تركيز في نسبة الأملاح في الجسم، وناتج عن عدم توازن في التمثيل الغذائي في الجسم. فتتكون نواة صغيرة وعليها سيتم ترسب الأملاح حتى تتكون ما يسمى بحصوة الكلى. أي أنه ليس كما يقول البعض أن الحصوة تأتي من الخارج، لا طبعا، الحصوة تتكون من ترسب أملاح داخل الكلى أو في المجرى الجهاز البولي، وتكون نواة صغيرة. هذه النواة تكون لزجة وعليها تترسب الأملاح تدريجيا حتى يتكون ما يسمى بالحصوة. فكما تشاهدون في هذه الرسمة، هنا حصوة متكونة داخل الكلى نفسها أو في الحالب أو يعني في المجرى البول. طبعا هنالك أسباب كثيرة وهنالك أنواع كثيرة من حصوات الكلى. منها يعني ما يتم تشكيله في وسط حمضي، أي أن الأملاح تترسب في وسط حمضي. ومنها من يتشكل في وسط قلوي، يعني يعتمد على حمضية أو قلوية البول. ونوع الحصوة هو يحدد نوع العلاج. فمثلا لو كانت الحصوة تشكلت في وسط حمضي، فيكون العلاج طبعا بعلاج يحاول تقليل الحموضة في البول، فبالتالي إذابة للحصوات. وإذا كان العكس هو الصحيح، أي أن الحصوة تشكلت في وسط قلوي، فيكون العلاج عن طريق إعطاء يعني علاج لزيادة الحموضة، فبالتالي تقل يعني حجم الحصوة القلوية. وهكذا يعني العكس تماما، إذا كانت حصوة متكونة في وسط حمضي نعطي علاج يقلل الحموضة، وإذا كانت في وسط قلوي نعطي علاج يقلل القلوية في البول. كما تلاحظوا هنالك حصوات كثيرة وأنواع كثيرة، وهذه عينات. لكن بنسبة 80% من الحصوات، 80% من الحصوات هي حصوات أوكزاليت الكالسيوم. والأوكزاليت موجود بكميات كبيرة في الأكل الذي نتناوله، مثل السبانخ، الشاي الأحمر، الشمندر، الشوكولا. وهذه يعني الأوكزاليت مع الكالسيوم تترسب وتكون حصوة الأوكزاليت، وهي يعني 80% من الحصوات التي موجودة في الكلى وجهاز البول. وطبعا هنالك أنواع أخرى غير الأوكزاليت، مثل حصى الستروفيت. الستروفيت هو عبارة عن التهاب يكون في مجرى البول في الكلى أو مجرى البول. وهذه البكتيريا والالتهابات عبارة عن نواة تترسب عليها الأملاح وتكون حصوة الستروفيت. عادة هذا يعالج بالمضادات الحيوية. هنالك حصى الفوسفات الكالسيوم وحصى حمض اليوريك. حمض اليوريك طبعا يكون وسط حمضي، يتم تراكم اليوريك أسيد، وهذا يؤدي إلى حصوة اليوريك. وحصوة أخرى من نوع السيستين، وهذا سببها عامل وراثي. هذه طبعا حصوات أقل من الحصوة الشائعة التي هي حصوات الأوكساليت الكالسيوم. فهذه مثلا حصوها الأوكزاليت كما تلاحظوا، هكذا شكلها. والأنواع الثانية حصى البروفيت اليوريك وحصى السيستين. طب ما هي العلامات التي تبين أن هذا الشخص مصاب بحصى كلى؟ أولا شعور بالألم في منطقة الخاصرة وأسفل الظهر، عادة يكون في جهة واحدة، وقد ينتقل الألم إلى الأمام في منطقة أسفل البطن. أو تزداد هذه الآلام عندما تبدأ هذه الحصوات يعني في التحرك من مكانها أو الضغط على الجدار المحيط بها. وقد يمتد الألم أسفل البطن إلى منطقة أعلى الفخذين.
طبعا هنالك أعراض أخرى مثل حصر البول ورغبة بالتبول، لكن بسبب يعني انسداد المجرى، خصوصا لو كانت الحصوة في مجرى البول، يكون في صعوبة بالتبول. وطبعا بسبب الاحتكاك بين جدار الحصى وبين جدار مجرى البول يحدث يعني عملية احتكاك، هذا يؤدي إلى وجود قطرات دم في البول بسبب شدة الألم، وهو ألم كبير جدا. يعني حصى الكلى وحصى مجرى البول يسبب ألم كبير جدا وشعور بالغثيان والدوار، وأحيانا رغبة في التقيؤ. فيعني ألم فظيع جدا، ويكون يعني حاد بشكل كبير. طيب كيف يعني يمكن مثلا التقليل من هذا الألم؟ هذا سنتطرق له الآن، لكن الآن قبل ذلك قد تنشأ حصوة الكلى داخل الكلى نفسها. يعني لنفهم بالضبط عملية التكوين. تكون داخل الكلى نفسها الحصوات مثل ما قلنا نواة تكون لزجة، وهذه النواة يترسب عليها الأملاح التي يعني من الأغذية التي نتناولها، أو تكون في مجرى البول نفسه. يعني في مجرى البول حتى المثانة قد تتكون حصوات. فقد تنشأ حصوة الكلى داخل الكلى نفسها وتكبر في الحجم في داخل الكلى، أو تكون خارج الكلى أو في مجرى البول، مما يؤدي إلى انسداد في مجرى البول. يعني لو حدث الانسداد في هذا المكان مثلا أو في هذا المكان، لكن خلينا نفترض في هذا المكان، معناه أن البول لن يخرج من الكلى إلى المجرى، فسيتكدس البول. سيكون في ضغط على القشرة الخارجية للكلى، هذا سيعمل على إثارة الأعصاب وألم كبير جدا، وبنفس الوقت يعني شعور بالتعب والإعياء، وأيضا أعراض ما يسمى حصوة الكلى. طيب أهم سؤال قبل العلاج وقبل الوصفات: الوقاية. كيف تتم الوقاية من حصوة الكلى؟ طبعا اتباع نظام غذائي صحي. قلنا أن السبب هو ترسب الأملاح. طبعا ترسب الأملاح لا يكون عند الجميع. هنالك أشخاص عندهم يعني أنه نوع معين من الأكل يسبب زيادة في الأملاح، وهذه الأملاح تترسب وتكون الحصوة. فمثلا الشخص الذي يتناول هذه الأملاح عليه التخفيف من هذه الأغذية المسببة لترسب الأملاح، مثل السبانخ، الفول السوداني، المخللات، الطماطم، المشمش، وغيرها من الأغذية الحاوية على أملاح، عليه التخفيف منها. فهذه الأغذية وهذه الأملاح تترسب وتكون ما يسمى بحصوة الكلى. طبعا العلاج طبعا هو وقاية وعلاج أكيد. يعني إذا كان في قبل الإصابة بحصوات الكلى أو هنالك عوامل وراثية أو هيك أمور، هي وقاية. لكن لمن يصاب أيضا بحصوة الكلى هي علاج. شرب الماء على الأقل 2.5 لتر يوميا. الماء مهم جدا. الماء يساعد في ترطيب الكلى، لأن الكلى بسبب الانسداد تكون قد نشفت، فالماء يساعد في ترطيب الكلى، وهذا مهم جدا. وفتح القنوات الصغيرة في داخل الكلى لإخراج البول. وأيضا الماء يقلل من نسبة التركيز للأملاح. عندما تكون نسبة الماء قليلة، فتكون نسبة تركيز الأملاح كبيرة، فهذا يؤدي إلى الترسيب وتكدس الأملاح وتكوين الحصوة. لكن عندما يكون هنالك يعني ماء على طول، واحد يضل يشرب ماء، فتقل نسبة تركيز الأملاح في الكلى، وبالتالي تؤدي إلى تقليل نسبة الكالسيوم والأوكساليت والأملاح التي تترسب وتكون الحصوة. طبعا أيضا بالنسبة لحصوة الأوكزالات، بالنسبة لحصوة الأوكزالات التي هي 80% من أنواع الحصوات، هذه تذوب بوجود الستريت. الستريت طبعا هو حمض الستريك، وهو موجود في الحوامض مثل الليمون والبرتقال. يعني مثلا كوباية أو عصير من الليمون، هذا يؤدي إلى
إذابة لحصوة الأوكزالات. فينصح بكوب عصير ليمون يوميا أو كوبين. هذا يؤدي أصلا إلى تقليل الضغط، وبنفس الوقت حمض الستريت الموجود في الحامض أي الليمون يساعد في إذابة لحصوة الأوكزالات. أيضا يعني من الأمور التي تساعد على إذابة حصوة الأوكزالات هي أملاح ستريت البوتاسيوم. هذا مستحضر يمكن أن تجدوه في أي صيدلية. ستريت البوتاسيوم، بوتاسيوم ستريت، ومفيد في تقليل تكوين حصوات الأوكسالات، وأيضا حصوات اليوريك أسيد. يعني احنا قلنا انه في نوع ثاني من الحصوات اليوريك أسيد. أيضا يعني البوتاسيوم ستريت يقللها، يعني يقلل حصوات اليوريك أسيد، وأيضا يقلل حصوات الأوكسالات. حيث أن أملاح ستريت البوتاسيوم لوجودها على مادة الستريت التي قلنا أنها موجودة أيضا في الليمون، هذه الستريت البوتاسيوم تقلل من حموضة البول، وبالتالي تقلل من تبلور هذه الحصوات. طبعا بالنسبة لحصوة الأوكزالات فيجب التقليل من الأغذية التي تحتوي على الأوكزالات، وهي ذكرناها، مثل اللوز، الشوكولاتة، السبانخ، السلق، الفول السوداني، أوراق البنجر. هاي كلها تحتوي على الأوكزالات. وإذا كان الشخص يعني عنده قابلية لتكوين حصوات الأوكزالات، عليه التقليل من هذه الأغذية الحاوية على اللوز والشوكولاتة والسبانخ والفول السوداني وغيرها. وطبعا في ناس ما بتستطيع انها توقف هذه الاكلات او هذه المواد الغذائية، فينصح اذا على تناول الكالسيوم. فالكالسيوم مع المواد الغذائية الحاوية للأوكسالات، حيث أن الكالسيوم يقلل من فرص تشكيل هذه الحصوات. يعني الكالسيوم يمسك بمادة الأوكسالات، وبالتالي يمنعها من تكوين حصوات. فيعني مثلا الكالسيوم ممكن أن تأخذوه من الأجبان والألبان. طبعا العكس صحيح. لو كانت مثلا المريض عنده حصوة كالسيوم، وأنا بدي أخليه يعني إن جسمه إنه يوقف تكوين حصوة الكالسيوم، ساعتها بعطيه المواد هاي اللي فيها الأوكسالات مثل اللوز والشوكولاتة والسبانخ، لأن الأوكسالات حتمسك في الكالسيوم. يعني العكس هو صحيح. لكن في حالتنا لأنه إحنا بنتكلم عن حصوة الأوكسالات وهي الشائعة، إذا الأشخاص المفروض أنهم يقللوا من هذه الأكلات، اللوز والشوكولاتة والسبانخ وغيرها. لكن إذا مش قادر أنه يوقف، أقل ما فيها يأخذ أجبان، يعني يأكل أجبان، لأن الأجبان تحتوي على كالسيوم، الكالسيوم يمنع تكوين حصوات الأوكسالات. طبعا مكملات غذائية أيضا ممكن يعني، أو يعني عقاقير أو مكملات تأخذوها من الصيدليات، مثل الكوندروتين سولفيت أو البربرين أو زيت كبد الحوت. يعني الكوندروتين سولفيت، البربرين، أو زيت كبد الحوت، هاي تقلل من تكوين حصوة الأوكسالات كثيرا جدا، يعني مفيدة. طبعا بالنسبة للأعشاب التي يعني تساعد في تقليل حصوة الأوكسالات، هنالك يعني أعشاب كثيرة سأذكر بعضها. مثلا البقدونس. البقدونس مغلي ويعني مع كوب ماء. هذا ممتاز جدا وفعال، يقلل من تكوين النواة التي ذكرناها في بداية الحلقة. قلنا أن هنالك نواة لزجة تتكون في الكلى، هذه النواة يترسب عليها الأملاح. فالبقدونس المغلي آه، يقلل من تكوين النواة، فبالتالي تقل نسبة تكوين حصوات الكلى وترسب الأملاح عليها. فجدا مفيد جدا يعني أخذ كوب مغلي من البقدونس يعني المغلي. طبعا في أيضا أعشاب أخرى، مثلا بذور الكزبرة. نفس الشيء يعني، ممكن أن تدق مثلا وتغلى، أو مثلا تكون معلقة أو نصف معلقة مع كوب ماء. هاي أيضا تقلل من تكوين حصوة الأوكسالات في الكلى. طبعا أعشاب أخرى
أو مواد أخرى مثل لبان الذكر. هذا مفيد جدا، يتم نقعه، وبالتالي أخذ يعني نصف معلقة كبيرة أو معلقة كبيرة بتكون مذابة في ماء، يعني تترك لساعات هيك تذوب بالمي. هاي أيضا مفيدة في تقليل تكوين الحصوات، وبنفس الوقت معالجة وترميم لما فعلته الحصوات. يعني مثلا فلنفرض أنه في حصوة بالكلى، وهذه الحصوة بسبب الاحتكاك أحدثت مشاكل في جدار البولي، الجهاز البولي، أو في جدار الكلى. لبان الذكر يساعد في ترميم الخلايا التي تأذت، فمفيد جدا وينصح به حقيقة. أيضا بذور الخلة نفس الشيء. هذه بذور الخلة يتم يعني طحنها، ونصف معلقة كبيرة أو معلقة كبيرة مع كوب ماء فعال جدا، ويساعد في تقليل وإذابة حصوات الأوكزاليت وغيرها من الحصوات المتكونة في الجسم. يعني هيك شكلها. هلأ عشبة الحلفبر ممكن يعني أخذ مستخلص منها، أو العشبة نفسها يتم يعني غليها. مفيدة جدا في تقليل تكوين حصوات الكلى. وطبعا يعني المهم هو أنه الإنسان يعني هو جسمه، إذا كان جسمه يكون هذه الأملاح وتترسب هذه الأملاح في الجسم، فعليه من الابتعاد عن هذه الأغذية الغنية بمادة الأوكساليت. وبنفس الوقت يعني شرب الماء، قلنا لترين ونصف، يعني هذا أقل شيء باليوم، لأنه المي أيضا علاجه مفعول سحري. وهذه الأعشاب والمكملات الغذائية ستساعد في إذابة الحصى. طبعا ما ذكرناه أنه لو كانت هنالك حصوة موجودة ومع هذه الأعشاب والمستحضرات، ستكون النتيجة أن الحصوة قد تنكمش، يعني تقل في حجمها، وبالتالي يمكن أن تخرج خلال فترة يعني قصيرة جدا. ولكن كل هذا العلاج يتوقف على شرط أساسي، هو شرب الماء، يعني لترين ونصف باليوم أقل شيء. هذا كل شيء بالنسبة لحلقة هذا اليوم. إن أعجبتكم الحلقة يرجى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ودعمها كي يستفيد الآخرين. ولا يعني تترددوا في وضع أي سؤال أو استفسار طبي أو معلومة طبية تريدوا التطرق لها. شكرا لكم، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.